اقسم بالله الى الناس ال clinique البارح تنحلف لك بها بالله على السبيطار ولا المحكمه، لا دعا شي واحد على شي حد ولا شي حاجه، والله ما يعرف رئيس الدائرة فين كاين. كاين اللي تي مليار كورونا، مليار كورونا، كورونا راه تعاملنا معاها. واحد الالتفاته الكسر الصغير شوية عايز تعوض واحد شويه، راه عنده الضرر بزاف، راه يقدر يبيع فيها البلاد، اقسم بالله تيبيع فيها البلاد. انا راه تنقولوا تنحلف بها بالله، لانه غار كريدي عدل مول العبد وغار كريدي هاز الغلم، مأساة ما كاينش. بحال اكثر من الموت. والله تكثر من الموت. شوف اصاحبي، شوف عباد الله اصاحبي، الناس تكاتم. اللي كاين هو الثمن حنا كيتعطانا 28 درهم، 27 درهم الكيلو، sachant que اليوم نمشيو للجزاره كنلقى الثمن ديال باقا 120 درهم. كاين الناس الله يهديهم شي importateurs داروا 50 درهم اللي كيبيعوا النعجه لعباد الله اللي هما ما عارفينهاش. ثمن النعجه معقول هو 50 درهم، ولكن ما نقولوش الخروف اللي كيتباع ب 50 درهم. راه هذا هو الاشكالية اللي كاين وهذا. حسبي الله ونعم الوكيل. راه حنا شوف باش ما دايز، راه غادي نعيشوا، راه الناس راه ما غاديش تموت، وربي غيخلف كل شيء. وهذا الشيء انا اللي كنشوف ان هاد الشعائر الدينية ما عرفتش واخدين على ضغط اعلامي 6 شهور قبل العيد واحد، والناس غاده في واحد الهول، وكيوصل راس العام كتلقاه كيف تيخسر ما عرفتش شنو، راس العام كيف تيخسر بزاف الفلوس وعيد حب مع الله. لا حول ولا قوة الا بالله، خربقونا هاد الناس. اي واحد تتشوفوا فيه هنايا، اللي بعيد واللي قريب، راه محنين الناس محنة بزاف. راه اي واحد اللي عنده، اللي ما عندوش راه عنده خوته، عنده حبابة، عنده نسابه، عنده العائله، كل شيء. الناس راه محنه. كاين الدين، كاين البال كريدي، العلف كريدي، الناس حبست علينا العلف. اش غنعطيو ولاد البهيم حنايا؟ حنا قابلين هذا القرار ديال سيدنا، الحمد لله. وزير الفلاحة تكون واحد الالتفات للكسر الصغير، راه مضروب. تيقول لك كاين اللي كيسمح في الغنم، كاين اللي مات الله يرحمه، كاين اللي سكته قلبيه، كاين اللي سخف. راه هادشي راه داكشي متداول في ال social media، راه داك واحد كيهضر. ولكن حنا هاد الكساب والفلاحه راه تما مواطن مغاربه، راه ما جايينش في اسرائيل، راه حنا مغاربه. اللي طالع لك ب 60 درهم ولا 65 درهم ودابا يجاوبك ب 700، يدي لك الحولي 30000، 40000، فين غيمشي هذا بنادم؟ كاين اللي عنده 2000، 3000، فين غيعطي راسو؟ كي غيدير هذا البشر هذا؟ كتسال فيه الاخر فيهم كتسالو 100 مليون واكثر. كاين اللي عنده 2000، مول 600، مول 700، تيقول لك حصينا. شكون اللي تحصى هنا؟ شكون؟ حنا ما جاوناش حتى واحد، ما جاوناش حنايا. يعيط عليك يديروا لنا الطانكا باش يعرفوا، يديروا الطانكا يعرفوا العيد واش البهايم كاينين الكافي ولا ما كاينش. ما دايرين لا طانكا لا والو باش عرفنا السلعة كاينه ولا ما كايناش. فين هي؟ فين شتي انت؟ عرفتي اش عندي انا؟ عرفتي عند هذا هو. انت عرفتي انا علم عليك شنو عندك انت؟ الناض ما كاينش الخصاص. فين كاين شي خصاص؟ فين السلعة موجوده؟ الحمد لله، المغرب الخير موجود. هم الكسيبه، الله يجعل البركه. ما بقى صافي، دابا غادا تخرج كلها تمشي لهاد الجزار، ما بقاش كسب، ما يزيدش يكسب، صافي. الله يجعل البركة والحمد لله، الله ينصر سيدنا. شحال عندكم الراس تقريبا؟ عندنا قريبه على 100 حولين. تقدر الخسارة؟ خسارة نقولوا عندنا كنا نشدوا 40 مليون، نشدوا 15 مليون. راه اي واحد الا كان جزار غيعطيك 28 درهم في السلعه، راه السلعة انا ماشي سرقتها باش جبتها، راه انا شريتها ب 2700 درهم. راه 7 سنين ديال الجفاف، راه الخروفه ولا النعجه راه عام وهي مسدود عليها. النعجه راه كتاكل 100 ريال في النهار. اي واحد قاري راه 365 درهم في 100 ريال راه كتسوى 2000 درهم. واش انا عندي نعجة شاده في داري عام، راه 7 سنين ديال الجفاف، الباله ديال التبن 55 درهم، واش شي واحد هضر عليها؟ واش الدجاج وصل 30 درهم، شي واحد هضر عليه؟ راه الكسابه راه اصلا 20% من المواطنين المغاربة راه كسابه. اللي ما عندوش كساب راه عنده خالو كساب، اللي ما عندوش خالو كساب راه عنده خوه. راه اي واحد راه عنده 100 واحد خدام معاه. راه اليوم حنا ماشي ضد هذا الشيء هذا، حنا معاه في اي حاجه. حنا باغيين الدعم لهاد البهيم. واش الحولي طالع؟